بالاساس شيء ورثته عن بيي، كنت بعدني بعمر صغير، يعني بعمر ال 11 12. ال architecture بطبيعة الحال هي بتعلمك تفهمي proportions، dimensions، طريقه تعاطي مع ال materials. هيدا الشيء وظفته لاني استفدت منه بصناعة المجسمات السفن. في مجسمات بتاخذ 3 شهور و4 شهور و5 شهور شغل، لانه بتكون هالقد détaillée، هالقد فيها شغل حفر، هالقد فيها تفاصيل بسيطة بس كثيرة، ايام فيها تفاصيل قليله بس شغلها معقد. هدف انه الناس عن جد تقدر اي شخص بيشتغل بايديه. لازم الناس تبلش تنتبه انه اي حرفي هو عنده علاقة كثير ثمينة وكثير غالية ولازم يتضوى عليها بين عقله وبين ايديه. انا راكب بفلوكه تبعيتي، ايام تضرب ريح منيح وبمشي بسرعة، وايام ما بيكون في شيء وبلاقي حالي باقي بارضي. بس تخبرك شو ال future plans، ماني من النوع يلي بفكر كثير بعيد لقدام، بفكر اني اكون مبسوط بالمدى القريب. انا عم بعيش وعم جيب شيء يمكن 90% من الناس ما بيقدروا يجيبوه، even لو فشلت عم بكون مبسوط، لانه بس افشل معناته في محاولة ثانية بدي اعملها.